اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء جل جلالك وتقدست أسماؤك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا قدرناك حق قدرك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة سبحان العالم بكل مكنون إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون بيده ملكوت كل شيء وإنا إليه راجعون تحصنا بذي العزة والجبروت واعتصمنا بذي الملك والملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا واقبل تائبنا واهد ضالنا وأصلح أولادنا وشبابنا وفتياتنا ونساءنا وارحم اللهم موتانا اللهم خص منهم الآباء والأمهات اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأراضين ودرج والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب يا من رحمته وسعت كل شيء وعمت كل حي ها نحن عبادك وقفنا ببابك وخضعت رقابنا لسلطانك وعنت وجوهنا لجلالك فلا تردنا عن جنابك اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وثبت على الصراط أقدامنا واعتق من النار رقابنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا واجعلنا من السبعة الذين تضل
وظلهم في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتلاوة القرآن. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا وأمددنا بأموال وبنين واجعل لنا جنات واجعل لنا أنهارا. اللهم آمنا في أوطاننا واحفظ لنا بلادنا وأدم عليها نعمة الأمن والإيمان وخدمة الإسلام والمسلمين في كل مكان. وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وولي عهده الأمير محمد بن سلمان وبارك في أعمارهم وأعمالهم وزدهم عزا إلى عزهم وزدهم عزا إلى عزهم وقوة إلى قوتهم وأعنهم وسددهم وأعوانهم ورجالاتهم. اللهم اجعل التوفيق على الدوام اللهم واجعل التوفيق على الدوام حليفهم. اللهم اجمع بهم الأمة اللهم اجمع بهم الأمة وانصر بهم الكتاب والسنة يا ذا الفضل والعطاء والمنة. اللهم احفظ وانصر رجال أمننا اللهم احفظ وانصر رجال أمننا وجنودنا على ثغورنا وأجزل الأجر والمثوبة لكل من يعمل في خدمة ضيوف الرحمن يا رحيم يا رحمن. اللهم احفظ أولادنا وشبابنا وفتياتنا واجعلهم عدة لأهليهم ومجتمعاتهم وأوطانهم وارزقنا وإياهم الوسطية والاعتدال في الأفكار والأقوال والأفعال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم وانصر عبادك المؤمنين وكل إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا وربنا اللهم كما أكرمتنا وجمعتنا في هذه البقاع من شتى الأصقاع اللهم وامن علينا بالقبول والرضا يا خير من يجيب الداع. اللهم لا تخيب رجاءنا وأجب دعواتنا وحقق فيما يرضيك آمالنا. وما سألناك من خير فأعطنا وما لم نسألك فابتدئنا وما قصر عنه علمنا ولم تبلغه مسألتنا من خيري الدنيا والآخرة فبلغنا إياه. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه